في سنة 1999 شركة ميرك طرحت دواء اسمه فايوكس، وكان مسكن ألم بيستخدم لعلاج التهاب المفاصل. في البداية الدواء اتقدم كأنه أكتر أمانا على المعدة مقارنة بالمسكنات التقليدية، لكن في 2004 وبعد ما استخدمه أكتر من 20 مليون شخص حول العالم ظهرت دراسات في مجلات طبية بتؤكد إن فايوكس بيضاعف خطر الإصابة بالجلطات القلبية والسكتات الدماغية. الكارثة الأكبر إن المستندات القضائية اللي ظهرت بعد كده كشفت إن الشركة كان عندها بيانات داخلية من سنة 2000 بتوضح نفس المخاطر لكنها ما أعلنتش عنها. الشركة اضطرت تسحب الدواء من السوق واترفعت عليها آلاف القضايا، واتقال إن أكتر من 80 ألف حالة وفاة في أمريكا بس ممكن تكون مرتبطة باستخدامه. القضية دي بقت مثال عالمي على إزاي الأرباح ممكن تتغلب على الضمير العلمي. ومن هنا نسأل نفسنا، هل الأدوية بتعالجنا فعلا ولا هي مجرد تجارة مربحة للشركات اللي مش مهتمة بشفائنا الكامل؟ خلينا الأول نعرف الأدوية بتشتغل إزاي. الأدوية مش كلها متشابهة، في أنواع فعلا بتهاجم السبب الجذري للمرض زي المضادات الحيوية اللي قضت على البكتيريا القاتلة وغيرت شكل الطب في القرن العشرين. لكن الحقيقة اللي أغلب الناس مش واخدين بالهم منها إن معظم الأدوية الحديثة بتتعامل مع الأعراض مش السبب. في دراسات منشورة في مجلات طبية بتأكد إن حوالي 90% من الأدوية المنتشرة النهاردة بتخفف الأعراض مؤقتا، لكنها ما بتقضيش على أصل المشكلة. يعني مثلا دواء الصداع بيشيل الألم بس مش بيعالج السبب العصبي أو النفسي اللي عامل الصداع، وأدوية السكر والضغط بتخليك تتعايش مع المرض مش تشفى منه. وده بيخلينا نسأل السؤال الأكبر، هل هو عجز علمي ولا اختيار متعمد من الشركات نفسها؟ صناعة الأدوية هي واحدة من أغنى الصناعات في العالم. في سنة 2023 مثلا وصلت أرباحها لأكتر من تريليون دولار سنويا، رقم أكبر من الناتج المحلي لدولة كاملة. الشركات الكبيرة زي فايزر وميريك وجونسون أند جونسون عندها ميزانيات تسويق وإعلانات أكبر من ميزانيات البحث العلمي نفسها. يعني ببساطة هدفها الأول مش العلاج، الهدف هو البيع. الشركات الدوائية الكبرى أحيانا بتقرر إيه اللي يتقال للناس وإيه اللي يختفي. يعني مثلا لو عملوا تجربة على دواء جديد وطلعت النتيجة سيئة ممكن ببساطة ما ينشروش البحث ويكتفوا ويعرضوا الدراسات اللي طلعت إيجابية بس، لكن النتيجة ان احنا كمستهلكين والاطباء ما بيشوفوش الصورة كاملة. بنصدق ان الدواء فعال رغم ان الحقيقة ممكن تكون العكس تماما. وفي كمان حاجة اخطر، الشركات دي بتصرف مليارات مش بس على الدعاية لكن كمان على شراء المصداقية، يعني تمويل ابحاث ومؤتمرات ورحلات وهدايا لاطباء معينين عشان يوصوا بادوية محددة. الاطباء بيبانوا كأنهم بيتكلموا عن علم، لكن الحقيقة ان كتير منهم بيتكلموا بلغة الشركات. وفي تكتيك تاني اسمه التسويق المقنع، انهم يعملوا دراسة ظاهرها علمي لكن في الحقيقة مكتوبة وممولة بالكامل من الشركة المنتجة، والدراسة دي بتتنشر في مجلات محترمة فتبقى كأنها حقيقة علمية رغم انها اعلام متخفي. في كتاب لكاتب بريطاني مشهور اسمه باد فارما سماهم صناع الاكاذيب بالمختبر، وقال جملة تلخص الكارثة: الدواء بيبدأ كبحث علمي لكنه بينتهي كإعلان تسويقي. انت ممكن تكون بتاخد دواء علشان اعلان علمي مضلل مش عشان بحث نزيه، وده مش معناه ان الطب فاسد، لكن المنظومة نفسها بقت فيها تضارب مصالح خطير. شركات بتكسب لما الناس تمرض مش لما تتشفي. في سنة 2023 حصلت صدمة في عالم الدواء لما لجنة تابعة لهيئة الغذاء والدواء الأمريكية أعلنت إن مادة اسمها الفينيلفرين اللي هي موجودة في أغلب أدوية الزكام اللي بنشتريها من الصيدلية ملهاش أي فاعلية حقيقية لما تتاخد عن طريق الفم. المادة دي بيدعوا إنها بتفتح الجيوب الأنفية وتخفف انسداد الأنف، وتلاقيها مكتوبة على علب مشهورة زي كولد أند فلو وغيرها. بس الحقيقة اللجنة قالت بالنص إن كل الدراسات اللي اتعملت على الفينيلفرين ما أثبتتش إنها أفضل من حبة سكر. يعني تخيل ملايين الناس على مدار سنين كانوا بيشتروا أدوية ويدفعوا مليارات في مادة ما بتعملش حاجة تقريبا، وده مش لأن العلم اكتشف فجأة إنها مش شغالة، لكن لأن الشركات كانت عارفة من زمان إن تأثيرها ضعيف جدا بس استمروا يبيعوها لأنها آمنة وسهلة الترخيص ومربحة جدا. بالرغم من إن في بديل قوي لكن عشان بيستخدم أحيانا في تصنيع مواد مخدرة اتمنع بيعه بسهولة، فالشركات استغلت الموقف وروجت للفينيلفرين بدلا منه. بمعنى تاني، بدل ما يدوروا على علاج فعال قرروا يبيعوا وهم قانوني ويكسبوا منه سنين طويلة على حساب صحة الناس. بس هل ده معناه ان كل الادوية خدعة؟ اكيد لا، في ادوية عظيمة انقذت البشرية فعلا، لكن المشكلة في اللي بيقرر الاولويات. طالما الربح هو اللي بيحكم فدايما العلاج اللي بيخليك تستمر مريض هيكون اهم من اللي يشفيك نهائيا. زي ما قال دكتور في معهد جونز هوبكنز، في نظام صحي بيقوده رأس المال المريض الجيد هو المريض الدائم. الحل مش انك ترفض الدواء لكن تفكر، اسأل دايما الدواء ده بيشفي ولا بيخفف، واقرا النشرة واعرف كل اثر جانبي. ما تاخدش حاجة من الصيدلية بدون وصفة. لو مرض مزمن جرب تغيرات في اسلوب الحياة جنب العلاج، والاهم ابحث بنفسك، الحقيقة مش دايما في الاعلان. من بين كل انواع الادوية في العالم يمكن مفيش مجال بيثار حواليه جدل زي علاج السرطان. العلاج الكيماوي والاشعاعي هما الركيزة الاساسية بقالهم عشرات السنين،
ورغم التقدم العلمي الرهيب في مجالات زي الذكاء الاصطناعي والهندسة الوراثية، لسه العلاج الجذري للسرطان مش موجود. وده بيفتح باب للتساؤلات: هل فعلا العلم عاجز، ولا في مصالح ضخمة أكبر من إن الحل يوصل لك؟ الإحصائيات بتقول إن سوق أدوية السرطان تجاوز 200 مليار دولار سنويا، وده رقم بيخلي الشركات الكبيرة تعتبر المريض أصل استثماري طويل المدى، مش مجرد إنسان محتاج شفاء. بعض الأطباء والباحثين المستقلين أشاروا إن جزء من منظومة العلاج دي بيعتمد على إبقاء المريض يتحسن شوية علشان يفضل في الدورة الاقتصادية، لكن ما يتعالجش نهائي. وفي المقابل تجارب على العلاجات الطبيعية أو على أدوية خرجت عن براءة الاختراع ما بيتعملش نفس الدعاية أو الدعم البحثي. مش بنقول إن العلاج الكيماوي كذبة، لكن لازم نسأل: لو في علاج بديل فعلا، هل هيطلع للنور ولا هيتدفن وسط مليارات الدولارات ومصالح الشركات؟ وفي النهاية الرسالة بسيطة: العلم لازم يكون لخدمة الإنسان مش لخدمة السوق. وأكبر خطوة للوعي إننا نسأل وندور ونفكر، لأن أقوى دواء في العالم هو الوعي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.